كنتي entrepreneur او كنتي salarié، خاصك تعرف ان l'objectif ديالك هو تلقى طوموبيل اللي غادي تخليك هاني و concentré على الخدمة ديالك. À part البيع والشراء، علاش انا ننصحك تقلب على بحال هذا الشكل ديال الطوموبيلات؟ Par exemple Audi معروفة ب la fiabilité ديالها وراس السوق ما شاء الله. ثاني حاجه، موديل جديد. هذه موديل شهر 8 2023، يعني actuellement الطوموبيل باقي ما عندهاش حتى عامين. بالنسبة لل kilométrage يلاه 29000، يعني دارت vidange ديال 10000 وديال 20000 هما اللي دايرة ودايرهم في la maison Audi. Au niveau ديال ال carrosserie ديالها، الصباغه ديال الدار في الطوموبيل كامله، حتى شي حاجة ما معاوده، les pare-chocs ما معاودينش. Du coup راه l'accident راه ما كايناش، انسان يطمئن. بالنسبة لل design ديالها ما شاء الله شبابي وديال التحركات وسط المدينه، و la consommation فيها vraiment مخيرة بزاف. وسط المدينة كتاكل 5، 5.5، حاجة اللي زوينة بزاف. بالنسبة les options، راه داكشي اللي غادي تحتاج راه غادي تلقى فيها. عندك ال cockpit digital، عندك un volant multifonction، عندك boîte de vitesses automatique، écran de multimédia فيها l'installation ديال ال CarPlay. غير هذه كتصاوب 14000 درهم في la maison، CarPlay sans fil، يعني Waze وكاع داكشي اللي تحتاج راه كيطلع لك automatiquement une fois كتركب. وبالنسبة للثمن ديالها كنقولوا فيها 33 مليون. اللي مهتم او مهتمه، ها النمرة ديال التليفون وتحياتي لكم.